دلوقتي بالله عليكم تمشوا الفيديو. هقول لكم على حاجه، انا كنت عايزه ان انا اعمل محشي فكنت هعمله امبارح، فكنت جايبه خضره وكانت ربطه الخضره قد كده، هوريها لكم دلوقتي. نمت وصحيت لقيتها كده. ايه ده؟ يعني بالله عليكم قولوا لي ايه ده؟ فدادين ارض قد كده وفي الاخر احنا بيتبعت لنا ده والرابطه قد كده. يعني انا فاكره زمان كنت بجيب الرابطه كانت بتبقى كبيره كده وبنشبع كلنا، كنا بنجيب 2 جنيه خضره ولا مش عارفه ب 3 جنيه. قلت مش مشكله مش مشكله هجيب خضره تاني. كنت جايبه دول فين؟ ب10 جنيه. ايه ده؟ انتوا قولوا لي ده ايه ده؟ عامل مش هتبان في المحشي. قلت مش مشكله هنزل اجيب تاني. نزلت جبت تاني. ايه دي؟ ايه دي؟ اكبر من كيف في ايدي، اكبر منها. مش مشكله. ايه ده؟ 3 عيدان خضره يعني. انا مش عارفه اعمل ايه. جايبه ب 30 جنيه خضره هم دول، والله العظيم اعمل بيهم ايه انا مش عارفه. مش هيبانوا في المحشي، مش هيبانوا.